بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مخرج حرف اللام إن شاء الله بعد الضاد يأتي من حافة اللسان، أي من جانب اللسان. حافة أي جانب اللسان. الحرف الثاني من جانب اللسان مثل حرف الضاد هو حرف اللام، واللام أدناها لمنتهاها. يعني حرف اللام من حافة اللسان، أو أدنى من أدنى حافتي اللسان إلى منتهى طرفه، إلى منتهى طرف اللسان، منتهى طرف اللسان، مع ما يقابلها من الحنك الأعلى أو من اللثة. اللثة ما معنى اللثة؟ اللحم، مكان اللحم هنا. يعني ليس الأسنان هنا الأسنان العليا، ولكن اللثة معناها منطقة اللحم. فهنا يأتي من حافة اللسان مع ما يقابلها من اللثة، يعني يعني آخر طرف اللسان هنا يأتي عند اللثة. مرة أخرى، حرف اللام يأتي من أدنى حافتي اللسان، يعني حافة اللسان، إلى منتهى طرفه مع ما يقابلها من الحنك الأعلى. هذا هو مخرج حرف اللام. تفضلي. نقول لا لا لا، مخرج واسع من الحافة، ونأتي من اليسار، نأتي من اليمين، من كل الجهات نستطيع أن نقرأ حرف اللام ما دمنا بين اللثة وبين اللثة العليا وبين حافة اللسان. تفضلي. أترجم ماذا فهمت. Le نعم point d'articulation aujourd'hui qu'on va voir, c'est le lemme. Le Edna, le mot Edna, en fait, c'est ce qui signifie en fait le côté proche, qui concerne le côté, en fait, ça concerne le côté de la langue, le plus proche de la bouche, comme c'est dans les schémas. Donc, Oustada l'a dit Muntahaha, c'est-à-dire la fin, la limite, en fait, de la fin du côté de la langue. Et le lemme, en fait, les deux côtés de la langue, la plus proche de la pointe, il se trouve là-haut. نعم، نحن نقول لا لا لا. أنا هنا من طرف اللسان عند اللثة العليا، نقول من الحافة نفسها، حافة اللسان وليس من الطرف. فنأتي من الحافة إلى منتهى طرف اللسان مع ما يقابلها من اللثة العليا عند الحنك الأعلى، أو نقول عند اللحم، منطقة اللحم العليا هنا، ليس عند الأسنان، ليست عند الأسنان لكنها هنا. فإن حافة اللسان إلى منتهى طرفه هنا مع اللحم. نقول لكن، لا لا لا، لي لو، يعلم لم، هذا من الحافة مع الحنك الأعلى. تفضلي. Hafa, ça veut dire en fait les côtés de la langue. En fait, les نعم côtés de la langue, toute la partie devant, elle se trouve collée au palais. نعم. نقول مثلا اللام الساكنة تأخذ زمن أطول، يعني حرف الساكن له زمن أطول من المتحرك. نقول مثلا يلعبوا، إننا نقف عند اللام بالتوسط، كمان اللام فيها صفة التوسط، يعني لا نجري سريعا في اللام الساكنة. و تفضلي. نقول بعدها اللام الساكنة. En fait, je veux juste préciser que ce qu'elle a dit l'Oustada, c'est-à-dire que la langue, en fait, c'est les côtés, le bout de la langue, et c'est là-haut, derrière les deux dents de là-haut. اللام الساكنة Comme dans عندما le نقول schéma. يلعبوا نقف على اللام توسط، يعني زمن قليل أطول من المتحرك. يكون مثلا يلعبوا الزمن أطول من لعبوا، لكن فزمن اللام في كلمة لكن وفي كلمة لعبوا أقل من الزمن في كلمة
أو الوقت في كلمة يلعب، هكذا. فقط هذا ما أريد أن أنبه، اللام الساكنة فيها توسط. نعم. اللام الساكنة فيها التوسط، فيها قليلا من المد هكذا. لا لا، ليس مد، ليس مد، ولكنه الزمن، يعني أكثر قليلا من زمن المتحرك. مثلا كلمة الفصل، جزاك الله خيرا لهذا السؤال، مهم جدا. نقول مثلا كلمة الفصل، وما هو بالهزل. مثلا نحن نقرأ سورة الانفطار، نقول مثلا بالهزل، وما هو بالهزل. مثلا في سورة المرسلات نقول وما أدراك ما يوم الفصل. رأيت هذه اللام؟ نعم. فصل، لام ساكنة نقف عند حافة اللسان إلى منتهاها عند اللثة العليا، ونقف نعطيها زمن قليل، ليس مد. هذا ليس عندما نقول الفصل وما هو بالهزل، ماذا حدث في اللام؟ اللام نقف عليها وقتا قليلا، وقتا قليلا، ليس مد. نعم. يا بادو برولونج. Prolongation. يا Il n'y a pas برولونجاسيون. de يعني prolongation. يا برولونجاسيون. أنا أقول اللام فيها زمن قليل لأنها فيها توسط أكثر من اللام المتحركة، يعني اللام المفتوحة، اللام المكسورة، اللام المضمومة. أنا أقول ليشهدوا منافع لهم. أنا عندما قلنا ليشهدوا، اللام هنا زمن قليل، منافع لهم زمن قليل في اللام المفتوحة. ولكن عندما نقول اللام في كلمة الفصل، وما هو بالهزل، وما أدراك ما يوم الفصل، لام ساكنة فيها توسط. هذه صفة في حرف اللام، أن يكون فيها زمن قليل، عندما تكون ساكنة يظهر فيها صفة التوسط. نعم. Donc en يجب أن fait, يوجد فيها التوسط. تفضل. donc le lemme, quand il a un sukun, il est un tout petit peu plus long que le lemme qui a une haraka, fatha, kasra ou damma. Il est un tout petit peu plus long. نعم. وعندما تكون مشددة فإنها تأخذ زمن الساكن وزمن المتحرك. نقول مثلا الذين هنا ماذا حدث؟ اللام ساكنة ولام مفتوحة، فنقرأ زمن الساكن الذي فيه توسط، يعني أكثر قليلا من المتحرك، فنقول الذين. رأيتي الذين. Alors en fait, quand le lemme il a une shadda, il va être pareil, un tout petit peu plus prononcé, parce que c'est comme si qu'il y avait un lemme soukoun avec un lemme avec une haraka, donc il va être un tout petit peu plus prononcé, c'est tout. جزاكم الله خير. آمين وإياك سبحانك معلمة. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا ما أنت. شاء الله ما شاء الله بارك الله فيكم، بارك الله فيكم ما شاء الله. لا يزدنا وإياكم علما، اللهم آمين. بارك الله فيك معلمة. فيكم بارك الله. بارك الله فيك كالسيوم تواسي ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.